بس مشان اعرف، لانه صار لي ساعة منسق وظبط ورتب. والله شقد ما رتبت، مو مثل واحد مرته اجت نسقت له هيك، تعبت انا. ايوه هاد هذا احلى، عرفتي؟ رح اخذ هاد. هذا على السفر. رح اخذ هاد، بس دقيقة بس دقيقة، رح اخذ هاد. بسم الله عليك، شو بك حبيبي؟ ما في شيء، ما في. شو بك؟ صار شيء الشنطة؟ لا ما صار شيء الحمد لله. خاف على الشنطة يعني. لا لا، هي مشان انسيها الوجع، اذا انوجع بضحكها. رح اخذ هاد. ايه. okay، مع هاد. ايه. مع، لا، مع هاد، هي ثلاثة. لا البيج بدك تاخذه ضروري. بدي اخذ البيج، ايه، اكثر شيء بيروح. بدك تلبس على الطريق من هدول؟ على الطريق؟ الاسود. لا لا، بلبسه مو محسوب مع هدول. ما بعرف يعني اربع هدول صاروا اربعة. رح البس الاسود. يلبس الاسود. إيه، اربع okay صار عنده. هاي اربعة. في هنيك حبيبتي، في اثنين. إيه، في شيء هيك مقصان هذا كرمال. انا يعني ما راح البسه. والله ما بعرف، عم تطلع حبيبتي. لحظة، الشنطة اللي بدك تحطيهم فيها، خلينا نشوف شو بدها توسع معنا. لك عمري الله يخليك، الله يخليك. لك ايه، ما انت شو خسرانة عليها اذا عادي هي؟ عادي، يلا يلا. بتعرفوا كم كيلو معنا؟ خلينا نقول الاولاد اثنيناتهم 30 كيلو الاولاد. ايه؟ ايه، شنطة وحدة ليك او الصغيرة ما فيها 30، يلا 20 كيلو فيها. نحن قديش في معنا وزن؟ يا عمري انا فهمانة عليك. انت 30 و30 60 90 و90، عندنا 180 كيلو ما عدا اللي فوق بالطيارة. 180 كيلو، وانت كل اللي اخذتيهم ما فيهم 100 كيلو على فكرة يعني. والله اذا بنجمع كل شنطنا هلا كلنا، اذا معنا 100 كيلو بتاخذوا اللي بدكم اياه. ما تيجي بندورة بسفرية. لخالد شو بدك؟ مش حانو تبقى بشتريهم وخلي اختي تبعث لي اياهم، شو بدك بهالشغلة هاي؟ بدك تطلع انت بس بندورة وزيتون وعطون بس بالشنط. طلع لي عم بالشنط دبس بندورة. اخ يا امي، نوش فجأة بتتحول لعجوز بلحظة. لا يا اخذت معي المغنيسيوم، اخذت معي كمان الاوميجا 3 هذا 2000، وهي كمان بدي هلا يمكن اطلب وحده مثلها لانه هي كتير منيحة. جوزي اختفى، تعي عم شنطة الأدوية مثل أمه. شو مثل امه؟ ايه امي بتحب الادوية. بس مو هاي، لا هذا شو اسمه، اخذت ال شو اسمه؟ لك ما عاد ال multi، لك شو كان، مو multivitamin هاد؟ شو هو؟ هذا الطاقة ما تبع اللي بيعطي ما عدت والله دوختيني انت وجيتي، اخذت لك هذا لإلك، هذا للنساء. هاد ولا اين هو؟ انا ما بصير اخذ أنا. لا لا، رواق رواق، هذا ما تخشش، هو عبارة عن مكمل غذائي فيتامينات وبيعطيك النشاط، خلي بوبو يعمل هيك. okay، هاي بنادول مشان الرشح، وهدول الزنك، وهي كمان هذا الظروفه مشان الاستنشاق البخار. مشان شو بك حماتي؟ شكرا. لا عم شوف لسه ما خلصت. ليش عم تشوف الله ليش يخليك؟ بسوريا ما في دواء؟ ليه احنا حبيبتي، في بنحطوا دواء، عنا في دواء، الدواء؟ في دواء ست راسي، بس انا زلمة بحب اخذ اعتيادي الكامل معي، فهمتوا علي شلون؟ حماتي بتجيب دواء بتوزع كمان. هي امي بتجيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم امي بتعطيكم الدواء مباشر، بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. مثل السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هذا؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسنة ايه هاي لمريم خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. بطل جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه لسند؟ لا وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية او إيه. هيك. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay so وهذا شو هذا؟ نفسه فاضي هذا كأنه شو فيه؟ فاضي. thank you so much. في علبة ما تحت بتكب شو. كمان. شو فينا حبيبتي؟ ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما ايه في دواء؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء، هو ليش بس هذا؟ مشان الحلق. في شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف. خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. بالسحر. مثل السحر. خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسانك ايه هاي لمريم خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه لسند؟ لا وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية. ايه. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد ما طاب خلص. طاب. okay so وهذا شو هذا؟ نفسه فاضي هذا كأنه شو فيه؟ فاضي. Thank you so much. ما بتحب شو؟ شوفينا حبيبتي. ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما ايه في دواء؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء، هو ليش بس هذا؟ مشان الحلق. في شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف. خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. بالسحر. مثل السحر. خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسانك ايه هاي لمريم خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه لسند؟ لا وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية. ايه. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد ما طاب خلص. طاب. okay so وهذا شو هذا؟ نفسه فاضي هذا كأنه شو فيه؟ فاضي. Thank you so much. ما بتحب شو؟ شوفينا حبيبتي. ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما ايه في دواء؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء، هو ليش بس هذا؟ مشان الحلق. في شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف. خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. بالسحر. مثل السحر. خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسانك ايه هاي لمريم خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه لسند؟ لا وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية. ايه. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد ما طاب خلص. طاب. okay so وهذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كانه، شو فيه؟ فاضي، تركي سوالف كثير. ما تحت بتكمش. كمان. ما شو فينا صار شيء. حبيبتي؟ ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ربي. ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما في في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء، هو شو بس هذا؟ مشان الحلق. في، شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هيوب دخيلك. مثل السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسنة ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. هذا جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه لسند؟ لا وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو فيه؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية. إيه. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay so وهذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي، تركي سوالف في كثير. ما علبة تحت بتكمش. كمان. ما شو صار فينا شيء. حبيبتي؟ ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ربي. ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما في في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء، هو شو بس هذا؟ مشان الحلق. في، شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هيوب دخيلك. مثل السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسنة ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. هذا جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه لسند؟ لا وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو فيه؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية. إيه. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay so وهذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي، تركي سوالف في كثير. علبة ما تحت بتكمش. كمان. ما شو صار فينا شيء. حبيبتي؟ ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ربي. ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما في في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء، هو شو بس هذا؟ مشان الحلق. في، شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هيوب دخيلك. مثل السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسنة ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. هذا جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه للسند؟ لا، وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال، بالغين، والله رسائل. ايه، بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية او إيه. هيك. ايه خلص، هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay، so وهذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي، قلت لك شو كيف. ما بتكب شو؟ شوفينا حبيبتي. ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله. في ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما يا في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء هو، بس شو مشان الحلق. في، شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay، ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسنة ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح، شراب هذا بوقتها العكبر. جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه للسند؟ لا، وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال، بالغين، والله رسائل. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية او إيه. هيك. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay، so وهذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي، قلت لك شو كيف. في ما علبة بتكب تحت شو؟ كمان. شوفينا حبيبتي. ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله. في ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما يا في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء هو، شو بس هذا؟ مشان الحلق. في، شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay، ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسنة ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح، شراب هذا بوقتها العكبر. جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه للسند؟ لا، وصف لك اياه شو اسمه الدكتور؟ صار كم علبة عندكم؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال، بالغين، والله رسائل. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية او إيه. هيك. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay، so وهذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي، قلت لك شو كيف. في علبة ما تحت بتكب شو؟ كمان. شوفينا حبيبتي. ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله. في ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما يا في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء هو، شو بس هذا؟ مشان الحلق. في، شلون ما في ماما؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay، ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر. بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسانك ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. هذا جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه للسند؟ لا، وصف لك اياه شو اسمه الدكتور. صار كم علبة عندك؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية أو إيه. هيك. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay so هذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي. thank you so much. في علبة ما تحت بتكب شو؟ كمان. شو فينا حبيبتي؟ ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ربي. ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ لا بس عم بسأل. شلون ما يا في؟ حبيبي في. ستريبسلز، ستريبسلز مو دواء هو، شو بس هذا؟ مشان الحلق. في شلون ما في مو؟ ستريبسلز. ايه في. لك في. okay ما بعرف، خلص خلص رح اخذ بس هدول معنا. بس هدول. جيب قبل ما تروح بترشش الادوية كانه عم ترشش سكاكر للعالم. اي دواء بس تقولوا لها اخ، من وين ما كانت تكون الاخ، باي مكان بخطر في بالكم، امي بتعطيكم الدواء مباشر، بتقول لك بنتي هذا الدواء يا هي بدخيلك. مثل السحر. مثل السحر، خلص مو هي عم تستخدمه، خلص لازم الكل ياخذ حتى لو ما معك شيء. بس عم شوف هون لسه شو في. ما في شيء. لا تنسي ادويتك انت. بدك شيء هذا مشان الاولاد، هذا مشان في علبة تحت كمان. من هاد؟ ايه. مقشر. مقشع هذا بصير ياخذوا منه، بس لا خدي بنادول. كل ولد مثلا بعمر بياخذ منه، مو مشكلة. الجرعة للاطفال من 12 لا للستة سنة. لسانك ايه هاي لمريم، خلي، مو مشكلة. هذا منيح شراب هذا العكبر. هذا جبته لسند. هاد؟ ايه. شلون هون عاطيني؟ مين جابه للسند؟ لا، وصف لك اياه شو اسمه الدكتور. صار كم علبة عندك؟ ثلاث علب. انت شلون عم تقرا؟ شو بعرفني؟ شو في؟ وين عم تقرا؟ هون فوق. إيه بس اطفال بالغين والله لسند. ايه بوقتها قال لي يمكن اعطيه نص الكمية أو إيه. هيك. ايه خلص هذا هو، خلص طاب الولد، ما طاب خلص. طاب. okay so هذا شو هذا؟ نفسه. فاضي هذا كأنه، شو فيه؟ فاضي. thank you so much. في علبة ما تحت بتكب شو؟ كمان. شو فينا حبيبتي؟ ابوس ايديك. خدي ستريبسلز كمان. الله في ربي. ستريبسلز بسوريا؟ شلون ما في؟ ها؟ كنت نسيت هاد، هاد شايفينه؟ بس بتحطه هون هيك هيك، بيفتح المجاري كلها التنفسية، بيفتحها كلها. هون شوفي، ايه بنادول الابيض ما اخذت، خلص اخذت بداله هاد والاحمر، خلص الابيض ما. بس بتعرفي يا نانسي انت مشان ايه الابيض، اعطيني اعطيني اعطيني. بدك ظرفين منه. زرف زرف، ما باخذ دواء انا. ايه ايه ما بس لحين خلص بلكي رشحتي هذا بحق لك تاخذي منه. لك هذا ليش دخل بالرشح؟ طبعا بيريح هذا، بيسكن. مسكن هذا. خدي خدي ظرف ولا ظرفين، شو اخذ؟ خدي حبتين، خدي. والله لازم اشوف معنا نتيجة. تاجر بالادوية رجع رجع بيجمع، بس لا نصها مكملات غذائية بس بقى، حاج تحكوا في مكملات غذائية بس. شو كمان دقيقة لسه في، لسه في، يا ربي دخيلك. شنطتي صارت جاهزة، okay ان شاء الله ما يطلع، يعني بعتقد بتعرفوا تقريبا اخذت كل شيء، ما خففت، يعني كل شيء حاططهم حط، يعني كل شيء هاي حطيتهم ولسه بوصل لهونيك وناقصني. وهاي راح البسها على الطيارة، خفيفة، شورت وتيشيرت، ما لانه الدنيا نار، ما شو بدي البس. واخذت نظارات واخذت الساعات، هاي معي مشان ما انساها. هاي الساعة حطها مع هاي، بلبسهم الصبح بس نفيق. okay بعتقد خلص. طقومي ما اخذت، ما في داعي، ما احد شو طقومي رايح على العرس انا، خلص والله عن جد بياخذوا وزن بالطيارة، وهي على الفاضي عم اقول لهم، عرفتي؟ خلص بس خليني اشوف وزنها بس. okay والله فيها، والله يمكن يعني فيها 35 كيلو هي ركض. ايه اخذت منيح بس خلص. وهلا هونيك نانسي عم تحط شوية اشياء. سيد راسي معنا 6 شنط بس، معنا بس 6 شنط، ليك وليك عم يتخانقوا كلهم على الشنط. ما اجت على قياسها نانسي؟ شايفين هدول اللي فوق لسه في حماتي اللي هي حياتي، وفي شو اسمه، شو شو بون؟ لا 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 لا، ما بعرف ليش هيك تسكيرتها صارت. تسكيرتها غلط. يا عيني عليكم يا عيني. كثير هدول كثير مهمين على فكرة. كان فينا نجلتنهم بالمطار، بس بلنا هلا بكر احنا بنحطهم هون وبنروح. انتوا هلا بالمطار في منهم بلفوا لكم اياهم، ما بعرف يمكن تدفعوا عليهم شيء، بس لا خلص هدول منيح بيحموا الشنط. وتاخرنا نحن بس انه منيح جبناهم يعني. الله يعطيكم العافية. يلا حبيباتي يلا، على الاغلب اراكم غدا. بكره برجع من سوريا بشبه اينشتاين. شو حياتي؟ مشان في معنا عاد نحن ساعة نفيق. تقريبا بدنا نفيق يعني 9، لازم نكون فايقين. بس 9 فيق وفايقين. بكره انت دانا بتفيقينا الساعة 9، okay؟ شو بكون؟ خلص صار لي ساعة عم صور، صار لي ساعة عم صور. ليكو دانا، ليك ليك دانا، يا دانا. نعم. ايش بيكي دانا؟ لا ما في شيء. ما فيك شيء الحمد لله، ما فيك شيء. صوت بيشبه ابو نايف، هذا مسلسل الخربة. وين كان يضحك؟ الله يسعدكم يا رب، والله ان شاء الله هيك كل مغترب الله يرده لبلده ان شاء الله. هلا في للمغتربين انواع، في نوع انجبر يتغرب، في نوع من كيفه يعني هو حب انه يتغرب، يطور من نفسه يعمل، هذا بيختلف غير اللي تغرب بحرب يعني بسبب حرب. فانا اكثر حدا بين الكل، هلا عمي ومرت عمي بينزلوا بيرجعوا، فراح انه هذا الشعور ما تغربوا كثير يعتبر. بس مثلا نانسي صار لها شي 7 سنين، 8 سنين، لا والله صار لها شي 10 سنين نانسي. مبلا نانسي طلعت عمرها 15 سنة تقريبا من سوريا، راجعة 25، ايه 10 سنين صار لها. انا 15 سنة. شو يعني عندي شعور بس ما عم بفهمه انا هلا. هو بحس حالي مرات متوتر، بحس حالي احيانا ما بعرف كيف، بس بالنهاية ربنا سبحانه وتعالى كلنا نحن مخطط لنا هذا الشيء، ما مو بكيفنا، مو بمزاجنا. كل شيء بيصير معنا بالحياة الله اللي كاتبه، انه ربنا سبحانه وتعالى هو مخطط لنا لكل حياتنا كلنا نحن وانتم. ما في حدا ربنا مو مخطط له حياته، مو راسم له حياته. كل واحد الله مجهز له اموره لحين مماته، لحين ما اول ما بيخلق لحين مماته. والحمد لله رب العالمين انه الامور الحمد لله رجعت تتحسن وامورنا تزبط، والله يبعد الحروب عنا وعنكم يا رب جميع. فخلوني كفي ماتش المغرب. جول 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 جول، يا ساتر يا ساتر يا ساتر، لك شيلها من خلقتي لو تحطها بالخ، معلش. لك شو الجول، لك شو الجول يا اختي. اخي اخي المغرب عامل شيء بكاس العالم. للأم انا متامل خير بهذا المنتخب والله العظيم. بسم الله ما شاء الله عليهم. I love you. رحلتنا بعدها مستمرة. شوفوا ضل عنا هلا هون، اخذت هدول الثلاثة نظارات، بعد في وحدة رابعة نزلت ما حطيت انا. اخذت شي ليتها. لا يا ربي، هاي بدي على السفر، هاي بدي البسها. هذا انا ما بأثر، حطيها ما بأثر. راسي فتل عن جد، ما والله يا الساعة 2 ليت شو. هدول النظارات رح احطهم كمان. ضل عندنا اخر شنطة اللي هي عبارة عن سبدرين والكعب، الشنات تبعوت امي ما شاء الله كل حبيبي انت هدول فضيتي لي اياهم هون؟ ايه انا فضيتهم حياتي. لهون هاي الشنطة كل لكن الدواي معي، الأدوية كلها هون، هي لإلي. لا امي انا برايي نحطها بهي. ما تحطي شامبويات هدول، ما تحطي دواء مع الشامبو. لا ما رح، ما كنت احط الدواء مع الشامبو دايو. هلا هاي انا برايي نخليها اخر شنطة، بدي احط فيها السشوار ولا شو؟ قلت لي بقلت الشامبو والسشوار والمكياج. ايه ايه بس ما ضل شي، خلصنا يعني. بدها زلغطة. Thank you so thank you so دانا I love you حياتي والله حرام دانا طلعوا. قلت لها ما ضل عندنا ثلاث مشرقة. لا مدام خلص معك بتوكلي. الله يخلي لي قلبك. عروستنا نايمة نايمة يا عمي، يزعجها مين تنظيف الماكينة ما تعملوا لها skip، انه تعملوا لها cancel. هذا هلا بلا دا كيف نظفها. حياتي بدك تشرب قهوة؟ حبيبي ما عندكم مخلصين والله ما خلصنا خلصنا عيوني يا حياتي خلصنا، ضل اخر شنطة تبعت خلص. لا خلصنا. عايزة علمي على تنظيف المكنة. شلون؟ ايه صحيح حياتي على بابا. أدانا يا حبيبي ما بتعملنا دانا ما بتعرف تنظفها لانه نحن معلمين تنجيستون. لا هلا خلص، بس احنا ما بتشربيها هو. ايه هلا خلص. ايه دانا بتشرب قهوة، بس دانا بتشرب قهوة. بديك تشرب مع حليب تنجستون. نحن كل وحدة عندنا بروفيسور، كل وحدة تشرب هون. ها؟ لا خلص نظفها، مستحيل بدها حدا واحد 20,000 مرة يشرب فيها. لا لا غسول بشرة البشرة. روينا أصلا. ما بدها شي، هي بتقلك طلعي نظفيني لوحدي. ما رح تطلب بابا هلا ينظفها. وراح اخذ كمان الشامبو تبعي هاد كرمال شعراتي، وهاد كمان رح اخده كرمال شعراتي. ريتشا نحن بدنا سوزوكي. يعني حياتي نحن بدنا سوزوكي، ما مشي الحال. طلع طلع لسه بعد في شنطتين صغار. بنجيب اكثر شيء بطلب فان كبيرة بتكون هلا عن جد، لانه لسه في بعد شنطه صغيرة تبعت الطقم. بدي اخذ السيارة وحطها بالمطار، هلا بدي اخذها بالسيارة عادي بيوسع سيارتي كبيرة. لا حبيبي على فكرة حتى لو اخذنا سيارتنا. لا لا بيوسع. عمري هون لو سمحت سيارتي بيوسع فيها. لك دقيقة 9 شناتي وامتى 9؟ 6 شناطي، 6 هون 6 يا اولاد فيقوا مرة واحدة، شو علي؟ حياتي انا ما بيس عرفت، فلهيك اخذنا النبرة العالية، لانه عندك 6 شناتي هون وامي بسم الله صحة صحة. شو كانه قريب جاينا والله غير شكل. وعندك لا جربته. وعندك 3 شناتي امي تحت. يعني بتحكي عني انا منيح طلعت ب6 شناتي، زلمة طلع ب3. يا الله. okay خالصين. ماما جبت هدول الشنطة cover حماية مشان ما خليني البسهم لكل شنطة فيهم، لانه لازم هدول والله مشان ما يتجرحوا. شوفوا هاي هاتي خلص نطفة. هنا ما على شيء والله، قولوا لي نطفة نطفة، بس جيتيني قلتي لي نطفة بوقت متاخر. لا دقيقة ليكون ما عندك هاي على الاغلب. لا امي مو صغار. لا يا عمي والله مو صغار. هاي اول وحدة. لا هاي الكبيرة. هاي اللي صغيرة. ها؟ شكون؟ لا هي هي الأول. انا نظفتها هلا، شو بدنا؟ حاسته كبير عليها هي. فرجيني اللي معي. هذا الصغير. ضيق عمري جاي. بدك تحط شيء كبير تحت. لا جاي. ضيق ضيق. هذا الكبير، هذا الصغير الثاني. ايه ما يتجرحوا. ايه ما بيتجرحوا، بضلوا حتى دوك صح انا تجرحوا دوك الثانيين، بس ده انا مستعجل بدك تقلعينا؟ ليش بدك راسك؟ لا انا بدنا نرجع لهي. ليه؟ الجوزة هون. ليش بدك تعمل اسانسير؟ طلع بالكي. okay بس استني لانه هذا عليه. في وحدة بعد، في وحدة يا بنات يا حلوين. هاي الايه لماما هدول. هاي. ايوه هاي لماما. ميلولة عندي؟ لا لتحت لتحت عندي جي. عندي نزلي. حطيتها بالعكس. يلا يلا. نفس الشيء. نزلي نزلي. يا مثل هاي، شوفوا وين شلناهم نحن، وين العادي هون على الجنب نشالين، انه قلت لهم يشيلوها هذيك المرة قد ما كان. هاتي دانا. نزلي. هاي هاي. ايه، يا ريتني جايبة بعد وحدة صغيرة للشنطة أصغر شيء. لا لا ما تشيلي. امسكي هاي. شو اعمل؟ يلا. لهون كيس قلت لي اذا بدي ابي روحي معي للشنطة مشان ما يصير لها شيء. صارت جاهزة. يلا. ما بدها كثير. هلا ضل عندي ثانيين كمان هاي. okay. اي كيس؟ هيك هاي. بس وحدة. لا بعد في هون. شلون؟ وحدة صغيرة وحدة كبيرة. هلا بشوف دانا، هاي كبيرة. هيك أحسن، هيك لما بنحطه. بس هلا هي من تحت. كثير مزعجين. لا صغيرة، هي الصغيرة. okay استني. بس نزلي. منيح اللي خلصوا اجتناتي بخير وسلامة. اخ يا راسي شو وجعني والله، راسي كتير اليوم ما ضل شي ما صار فيني، ما كتير شنجت، راسي عم يوجعني بما خلصنا الأغراض. يا ويلي يا ويلي، ما ضل حدا لحدا. هون الشناتي هدول خالصين، تسكر تسكيرة يعني ما بينفتحوا غير بسوريا إن شاء الله. مستحيل أفتح، يعني مو بس من سابع المستحيل إني أفتحهم. وهون طلع عنا آخر شنطتين، آخر شنطتين عندي. هاي الشنطة بحط فيها ال make up تبعي والأشياء اللي بطلع على الطيارة، وهاي بحط فيها شوية أكلات للأولاد. وعندنا هاي الشنطة ما سكرتها لأنه بدي أحط فيها السشوار والفيرات يعني وهي الأشياء والمشاط، بس ما ضل عندي ولا شي. وهاي شنطة ال make up تلت، وحتى هاي بدي اخذها معي، هي حطيت فيها اشياء للبشرة وهيك، يعني كنت نسيانتهم شايفين، فكمان حطيت. وهيك انا بكون خلصت اغراضي على الاخر. اكيد رح اخذ حبيبة قلبي، هي ما فيني بلاها اساسا. بشوفكم بكره، مو لا شو اشوفكم بكره، ايش عم تحكوا انتوا؟ لا قصدي انا ايش عم بحكي. رح اشوفكم ان شاء الله بعد 6 ساعات بالكتير، لا لا ما في 6 ساعات، 5 ساعات يعني، هي اذا نمت. وبكره ان شاء الله بيكون فعالياتنا بسوريا. والله كتير متحمسة، بكون كتير عيلتي ننوش. اليوم كان جدا متعب جدا، يعني شوفوا انا عم بحكي معكم او لا، ريتشو عم يحضر مباراة، ريتشو عم يحضر ماتش المغرب على فكرة، مبين الحماسية 2-2، فيا رب الفوز يكون ان شاء الله لاهلنا بالمغرب. okay so مثل ما بتعرفوا اليوم مباراة ريتشو عم يحضر ماتش المغرب على فكرة.